خطية، تشوفون هذا الشخص ابو الدليفري صار له ساعة واقف ونايم على الماطور. يعني نريد نشوف شنو متطلباته، خطية يعني بهذا البرد. تعالوا وياي خلينا نشوف ايش بيه. السلام عليكم. السلام. اخوي، شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله بخير. صار لي ساعة طبعا مراقبك من بعيد انا. اي. وانت نايم على الموتور، ايش بيك اخوي؟ اخي ما محتاج شيء. تعال نشوف ايش يحتاج هذا الولد. والله سلامتك. ايش بيك تعبان شيء انت؟ شو تحس؟ إيه والله تعب مال الشغل. يعني حيل انقهرت عليك وجاي اشوفك من بعيد، وشنو السالفة؟ والله تعب الشغل بعد. ليش تعبان؟ انت ايش قد يوميتك؟ وين تشتغل؟ اشتغل بمطعم على كيفك. ها؟ مطعم على كيفك. مطعم على كيفك. زين ايش قد يوميتك انت؟ على الطلبات. كل طلب ايش قد تحصل؟ كل طلب 1000، كل مناطق كركوك 1000. زين انت شلون تسيطر بهذا البرد وجو باردة ومطر وثلج؟ الله يساعدك. يعني انت متعين، يعني العفو متخرج؟ لا والله ما متخرج. تخلص دراسة؟ سادس. سادس. اي. الله يساعدك. ايش قد يعني انت؟